بسم الله الرحمن الرحيم. مقام الرصد. مقام الرصد قرار. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ مقام الرصد جواب. رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. مقام الرصد جواب الجواب. ابتداء جواب، بعده جواب الجواب. فإذا جاءت جواب الجواب. وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
وبرزوا